أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. آمنت بالله صدق الله العظीम। रात को सोने से पहले इन 2 सूरतों की तिलावत करके अपने ऊपर और अपने बच्चों के ऊपर दम कर लिया करें। जज़ाकुमुल्लाह खैर।